جبت عدين البحور وجد الساري وما سوى للولا جبت عدين البحور وجد الساري وما سوى للولا من يريد اسجله بالشعر نايب لكن اذا جيت يفعل كل صايب البحر ريته يمور البحر ريته يمور فاحذروا في وقت زيداته وهوله الشعر نايب لكن اذا جيت يفعل كل صايب البحر ريته يموج فاحذروا من موجه الساري وهوله انا لو حبك تقدمت الكتايب فني افهم واقتري كل الكتايب والذي بنا قصور لا يقول ان والذي بنا قصور حتى لو يبني فلا انا لو حبت تقدمت الكتايب فني افهم واقتري كل الكتايب والذي بنا قصور حتى لو يبني مع مبنى وهوله شعر شعر مصيبة مصايب هذا ببراهيم بحر الله لا عايب قبته ولن تدور عند روب شعرك انت صد لوله شعر شعر مصيبة مصايب هذا ببراهيم بحر الله لا عايب قبته تلعب شعرك انت صد لوله دروب شعرك انت صد لوله شعر الشعر مصيبة مصايب هذا ابراهيم بحر الله لا عايب خطبته ولن تدور عن علوم شعرك انت صد لوله ابراهيم بحر الله لا عايب خطبته واجه تدور عن علوم شعرك انت صد لوله ابصم وقدامه نزهم كل غايب من فجوج الأرض تبدي خمس حايب وانت معنا في الأمور الله أعلم ما قضى حزم المغولة أبصموا قدام نزهم كل غايب من فجوج الأرض تبدي خمس حايب وانت معنا في الأمور والله أعلم ما قضى حزم المغولة من القالات تايب تحسبون اني من القالات تايب تحسبون الشعر ياتي بالمصايب وانا لي معنى ودور شرعت البحر في عرضه وطوله شرعت البحر في عرضه وطوله تحسبون اني من القالات تايب تحسبون الشعر ياتي بالمصايب وانا لي معنى ودور شرعت البحر في عرضه وطوله المصيبة سارة في الدنيا قلايب ترتفع الأصوات يا راع الطلايب لو يدور اللي يدور فما ناوم شعب يقع البطولة المصيبة سارة في الدنيا قلايب ترتفع الأصوات يا راع الطلايب
البحر في عرضه وطول المصيبة سارة بالدنيا جلايب ترتفع الأصوات يا بعض الملايب لو يدور اللي يدور من منا وشعبيكم البطولة يا شاعر يا ابو خليل الليل صدق وانا لي طلب يا ابو خليل الليل صدق وانا لي طلب ما كلفك تنقل صلب ولا تقل صلب لكن قد عورت يا شاعر تهب دمتك يا شاعر تهب اهل ارتجيلا دمتك يا شاعر تهب اهل ارتجيلا يا ابو خليل الليل صدق وانا لي طلب ما كلفك تنقل صلب ولا تقل صلب لكن بدع ورد يا شاعر دمتك يا شاعر تهب اهل ارتجيلا ابشر بعزك لقد الميدان يلتهب والامن سايد ما بقى جهل ولا نهب واللي ورد ورد لقنبله جيلين لان المرتجي لها لقنبله جيلين ولا مرتجي لها ابشر بعزك لقد الميدان يلتهب والامن سايد جهل ولانا واللي ورد ورد القنبلة جيلين لمن المرتجيلة يا الله يا ربي تبينا شر من قلب تمشي بين الدنيا ومغلوب وذا غلب بعد الجرد يرد بعد الجرد يرد باقي الكتايب لم ترون الا قليلا باقي الكتايب لم ترون الا قليلا يا الله يا ربي تبينا شر من قلب هو مغلوب وذا غلب بعد الجرد يرد باقي الكتايب لم ترون الا قليلا باقي الكتايب لم ترون الا قليلا يا ناصر اظلم شعبي دور على القلب له يجمل صاحبه في وقت من جال والحيل ما بر والكلمة اللي حيلا جويت حيلا يا ربي تكينا شعبي بعد الجرد بعد القلب يا ناصر اظلم شعبي دور على القلب له يجمل صاحبه في وقت منجل والحيل ما بر والكلمه اللي حيلها قويت حيله يا ناصر اظلم شعبي قدمناك حيله ابو برايد مطلق للكرم ما يحسب مثل العرب وما يكون احلى من الارض كم حتى قدر اذا صار الاجمال قدمناك حيله الجمال قدمناك حيلة أبو براهيم بالكرم ما يحسن التعب من العرب وما يكون أحلى من العرب كم حد قدوة وإلى سر الجمال قدمناك حيلة وإلى سر الجمال قدمناك حيلة يا أبو خليل لقد فتلت الشنب فقال لهم الدمات نامي كان أنا شبكم شارد شرد ينقل في خفيف الحملة ويوطي ثقيلة يا ابو خليل لا بدا فتالت الشنب وقل لهم لما تنام دانا انا شبكم شارد شرد ينقل خفيف الحمله ويوطي ثقيله خفيف الحمله ويوطي يا مازني ما من غير ما سالك عن السبب انا معك لو نسري لبادية حلب وجنونك المرض اعتعد مع اهل المؤتمر في جرح ليلى إلي من غير ما سالك عن السبب والله لو نسلي بالليلة بادية حل وجنونك المرض اعقد معاها المعتمر في جرح ليلة المعتمر في جرح ليلة
طارق في ظلام الليل ما غرق، والبأزر البذاء حملت شمسة الغرق كفاعة المدى. والبازل البذاح حمله شدة الغرق كفى عن المدد ولا يدور المعالي الا جميلة. يا نجم طارق في ظلام الليل ما غرب، والبازل البذاح حمله شدة الغرق كفى عن المدد ولا يدور من المعاني الا جميله. الحم المتشريه ما فيه ما ينفع ديني صعوبة وسرية، دلايل فني مسوم قافلة ما قدم هلا سدي استرج النبان تسمع صرف نابه. الحم المتشريه ما فيه ما ينفع ديني قدم هلا سدي استرج النبان تسمع صرف نابه. استرج النبان تسمع صرف نابه. باقي المنشا على روس قلايل وانحني ميدانه، فاصبر لي قلايل شل باب قافله. وعدنا يوم الخميس وانصرفنا البحر تسمع صرف نابه. فاقل من شعر وسن قلائل الحل الميدان فاصبر لي دلائل قدم هلا سدي كل باب قافل وعدنا يا ليل الخميس. على روس القلائل والحل الميدان فاصبر لي دلائل باب قافل وعدنا يوم الخميس وانصرفنا البحر تسمع صرف نابه. الجمال مهمالة تسري طنوخي، قبضي تطرخ فم راسي طنوخي، حتى ذا مطروخ راس احتمي صعب المواقف واحتميته. احتمي صعب المواقف واحتميته. الجمال مهمالة تسري طنوخي، قبضي تطرخ فم راسي طنوخي، حتى ذا مطروخ راس احتمي صعب المواقف واحتميته. احتمي صعب المواقف واحتميته. جن سمعين سمعين جبت تاريخ اليهود من التنوخ، فاقبلوا جن سناعين على الصروخ. شيخهم صعب المراس وهب دف الدفتره من تحت ميته. الجمال مهمله يقول جبت تاريخ اليهود من التنوخي، فاقبلوا جن سناعين على الصروخ. شيخهم صعب المراس وهب دف الدفتره. تاريخ اليهود من التنوخ، فاقبلوا جن سناعين على الصروخ. شيخهم صعب المراس وهب دف الدفتره من تحت ميته. جازي في العود جنب هدمه، وانا لا شيء قصر جنب هدمه. كم حصون وكم قلاع وزن الطرم قهر وارساركانه. وزن الطرم قهر وارساركانه. يم حجازي كل عود جنب هدمه، وانا لا شيء قصر جنب هدمه. كم حصون وكم قلاع وزن الطرم قهر وارساركانه. وزن الطرم قهر وارساركانه. ومنواشي ومنواصي جنب هدمة واصبح عند انزلال. والله لا نهبت عودي جنب هدمة، ومنواشي ومنواصي جنب هدمة واصبح من الزلال. والقصر باقي جديد في مكانه. والله لا دفيت عودي جنب هدمة هدمة. ومنواشي ومنواصي جنب هدمة. والله لا دفيت عودي جنب هدمة، ومنواشي ومنواصي جنب هدمة. أصبح المنهل زلال والقصر باقي في مكانه.
في مكان والقصر باقي جديد في مكان قوه يعني والله لا نهبت عودي جنب هزمه والله لا نهبت عودي جنب هزمه وبنواشي وبنواصي جنب هزمه اصبح المنهل زلال والقصر باقي جديد في مكان صليت عمس الليل ظلمة القمر يبدأ هلال والعمر لو فات ما عود زمانه والعمر لو فات ما عود زمانه أنا ما ودي عالم شعار ظلمة صليت عمس الليل القمر مبدأ هلال والعمر لو فات ما عود زمانه سمع ما يقال يبدع الشعر على حكمه وعلمه والبحر لو قسر يتلافى ظلمه لا تسمع ما يقال فانا واهب لك عالم صحبه كفاله ضمانه ضمانه يبدع الشعر على حكمه وعلمه والبحر لو قسر يتلافى ظلمه يبدع الشعر على حكمه وعلمه والبحر لو قسر يتلافى لا تسمع ما يقال فانا واهب لك عالم صحبه ضمانه يقترب جنبي ولا يشمت ولا يلوم ولو تعب تعب من الحمايل ما نقلها لا جماله من الحمايل ما نقلها لا جماله يا حضرة مشعار باقي عندنا علوم يقترب جنبي ولا يشمت ولا يلوم ولو تعب تعب من الحمايل ما نقلها لا جماله من الحمايل ما نقلها لا جماله يمكن لباقي الطير لا يحوم يكره يكره صيام العيد فعلا لا حد يصوم جاك الطلب طلب جاك الطلب طلب مثل الطبيعة ما نحب إلا جمالها عورة الشعار باقي عندنا علم الصقر حايل قلبك الطير لا يحوم يكره صيام العيد فعل الأحد يخوم الصقر حايل قلبك الطير لا يحوم يكره صيام العيد فعل الأحد يخوم لك الطلب طلب مثل الطبيعة ما نحب إلا جمالها الحقيقة أنها حفلة مميزة وجود الشعار والشلالة المميزين هذه المناسبة بيّن الله وجيهكم والله يجملكم دنيا وآخر وأكرم خلف العافية نيابة عن الزمالة في أمان الله الله وجيهكم كلكم وافي شكل الشلالة